عسلامة شباب، ان شاء الله تكونوا بألف خير. مكملين مع ال site e-commerce Laravel متاعنا. Donc لهنا ال serveur local متاعنا، start all، ال terminal باش نديماريو l'application. ال commande هي كالعادة PHP artisan serve، entrée. ديماريت l'application متاعنا. لا contrôle، نكليكي على ال lien هذاك et voilà، تتحل عنا l'application. به، هذه ال home نتاعنا اللي انتجرينا فيها المرة اللي فايته ال liste des produits اللي جبناهم من ال database نتاعنا. به، لهنا شنو باش نعملوا احنا توا؟ باش نقسمها انا ال home هذه sous forme des blocs، OK. باش ناخذ ال bloc تاع ال produit هذا، ال bloc هذا، ال bloc هذا وحده، ال bloc هذا اللي فيه les offres وحده، ال bloc هذا stay updated كيف كيف هذا، وال footer زاده، OK، و bien sûr ال navigation هذا اللي الفوق. Donc علاش انا نقسم ال home هذه sous forme des blocs؟ باش من بعد اذا استحقيت في باجات اخرين bloc معين من هذا، donc tout simplement ناخذ ال bloc هذا، ما نبقاش نعاود نخدم فيه الكود نتاعو. به، و bien sûr زادا اذا كان باش نحي ولا باش نليميني bloc من ال home نتاعي، donc سهلة juste، من معناها ما نخدمش بيه نجم نحيه وما نخسروش. كان استحقيته في page اخرى كما قلت نجم نخبيه. به، باش نجي لهنا، bien sûr اول حاجة باش نعملها شنيا؟ OK، باش نجي لهنا في ال dossier inc نتاعنا، OK، وين فما شو اسمه هو اللي حاطينا اللي هو ال include ال inc. شنو هو ال include اللي عملنا فيه؟ dossier admin، حطينا فيه ال nav وال sidebar، OK. باش نجي لهنا وباش نعمل dossier واحد اخر باش نسميه guest، OK. باهي، donc ال inc هذاك فيه ال admin، dossier admin، وفيه ال guest نتاعو. باهي، نرجع لهنا لل home، ال page home نتاعنا. Donc يعطيهم الصحة اللي عملوا ال template e-shopper هذوما. Donc déjà هما مقسمين ال template نتاعنا sous forme des blocs وكم كومونتين. Par exemple ال top bar هذا يبدا لهنا ويوفى لهنا، OK. فما ال nav bar زاده لهنا كيف كيف، normalement ال featured كيف كيف، ال catégorie كيف كيف، OK. باهي، باش ناخذ انا ال bloc الاول اللي هو normalement ال top bar هذا، ال bloc هذا اللي يبدا من هنا يوفى لهنا. Donc voilà، هذا ال top bar بتاعنا. شنو فيه ال top bar؟ كي نرجع لل design، ال top bar فيه هذوما زوز، donc هذوم هكايا، donc ال social media هذوما وال cart وال search هذا واللوجو لهنا، OK. Donc ال top bar فيه لهنا يقف وين ال partie نتاع ال catégorie، OK. Donc هذا هو ال top bar. Tout simplement باش نجي لهنا، شنو باش نعمل؟ باش ناخذ الكود نتاع ال top bar هذاك، OK، contrôle X. باش نجي لهنا في ال inc هذيك، في ال dossier guest اللي عملته توا، باش نعمل file جديد وباش نسميه topbar.blade.php ونحط الكود لهنا، contrôle V، في وسط ال fichier اللي صنعتها توا، OK. نرجع لهنا، tout simplement توا كان نريفريشي، voilà، تنحاوك ال top bar نتاعنا. باش نرجعوهم، donc شنو نعملو؟ نجيو لهنا في ال body نتاعنا، في ال home هذيا، وين فما ال commentaire هذيا نتاع ال top bar، هاكا خليناه باش نجمو بعد نعرفو نحط الكود نتاعنا. نجي لهنا وباش نعمل هكا ال include اللي شفناها المرة الاخرى، OK. Include، شنو باش ننكلودي؟ باش ننكلودي ال fichier اللي اسمه top bar اللي صنعته توا، OK، اللي فيه الكود اللي خرجته من هنا وحطيته غادي، OK. ولهنا موجود bien sûr في ال guest، OK. Donc guest top bar. باهي، bien sûr ال guest وين موجود؟ موجود زاده في ال inc، لازم نحط زاده ال inc bon، OK. Donc include inc.guest.topbar. كان نرجع لهنا نعاود ريفريشي، donc normalement يرجع ال top bar لبلاصتو. Voilà، هاكا رجع ال top bar نتاعنا. ده توا باش ناخذ ال bloc هذا اللي فيه ال liste des catégories وفيه ال carrousel هذه، OK. باش ناخذ ال bloc هذا. ده نرجع لهنا، ها هو ال bloc هذا اللي هو navbar start، هذاك ال bloc نتاعنا. Voilà، من هنا لهنا. ده نجي لهنا، نكليكي على ال div، voilà، ناخذ هذا contrôle X كالعادة ونجي لل guest نتاعي باش نصنع fichier جديد باش نسميه navbar point شنو؟ .blade.php، OK. في وسط ال navbar هذاك باش نعمل contrôle V لل code نتاعي. Très bien. نرجع توا لل home. ما بين ال navbar، ال commentaire تاع ال navbar وال commentaire تاع تسكيرة ال navbar اللي هي ال navbar end، باش نعمل include مرة اخرى. Include لشنو؟ نفس الشيء، donc enc guest point navbar. OK، نريفريشي لهنا. Voilà، donc باش تبقى نفس الشيء bien sûr. نريفريشي، voilà. باهي، هذيك ال navbar. شنو مازال؟ توا مازال ال bloc هذا اللي هو quality product، free shipping، day return و support هذا. وفما تحته ال bloc هذا اللي فيه normalement liste des catégories. Donc ساهله، لهنا نهبط شويه. هذا ال features اللي فيه ال quality product والكل باش نخليه، مانيش نحطه في bloc، وباش نتعدى directement لل catégorie. ال catégorie هذه باش ناخذ ال liste هذه، contrôle X، ونجي لهنا في ال guest enc باش نقول له categories، OK، point blade.php. OK، ونعمل coller لل code. Bien sûr لهنا ما حاجتيش به انا ال catégorie، نخلي لها ال commentaire نتاعها ما نعملهاش include. نريفريشي، voilà، تتنحى لي ال catégorie. Déjà هكا عندي لهنا ال catégorie، si نحب نرجعهم donc نعاود نعمل include. نفس الشيء بالنسبه لل offers هذوما. Donc هما ال offers، offer start. OK، هذا ال code، contrôle X، ونجي في ال guest في ال enc ونقول له لهنا offer.blade.php، contrôle V. OK، ونخليه فارغ ال offer. لهنا عندي ال liste des produits اللي خدمنا عليها احنا المره اللي فاتت. Normalement ريفريشي هنا، voilà. باهي، عندي stay updated وعندي just arrived. OK، ولهنا ال footer متاعي. باهي، هذه هي stay updated هذيك متاع subscribe. ده كيف كيف نجم حتى لهنا في ال enc في ال guest هذه باش نسميها déjà subscribe.blade.php، contrôle V. كان استحقيت لها نحطها لهنا في subscribe، كان ما استحقتلهاش ما استحقتلهاش. باهي، لهنا عندي ال product هذايا اللي فيه just arrived. OK، نكوبي حتى هو، contrôle X، نمشي لل guest لهنا ونقول له just، ولا مش just، نقول له هنا arrived product.blade.php، حط فيه ال code. OK، نرجع لهنا ريفريشي. كان استحقيته كما قلت نرجع له بعد نجيبوه، كان ما استحقيتوش مش لازم عليه. باهي، voilà، بقات لي donc liste des produits لهنا. باهي، هذوما normalement هذوما les partenaires نتاعنا اللي هما فارغين déjà. نجي لهنا اللي هما هذوما ال vendor. كيف كيف نجي لهنا في ال guest نقول له لهنا vendor.blade.php. OK، وناخو ال vendor هذايا ال div نتاعنا، contrôle X، نحطو في ال vendor، contrôle V. OK، لين وصلنا اخيرا لل footer نتاعنا. OK، هذا ال footer، نكوبي ال footer. OK، هنا في ال guest شنو نقول له؟ footer.blade.php، ونحط الكود نتاع ال footer لهنا. Bien sûr ال footer ديما حاجتي بيه، donc include. OK، include شنو؟ Include enc.guest.footer. Voilà، نرجع لهنا نريفريشي. OK، très bien، ولا clean ال site نتاعنا، c'est bon، نحينا منه الحاجات الزايدة اللي ما نستحقوهاش، donc خرجناها لبرا. في صورة ما بدلنا راينا واستحقينا حاجه، donc نجمو نرجعوا له. OK، باهي، لهنا شنو باش نعملو احنا توا؟ Normalement كي باش نكليكي انا soi-disant على view details هذيا، باش تعطيني ال détails نتاع ال produit هذا. OK، كيف كيف نفس الشيء، باش تعطيني اذا كان كليكي على ال view هذه، باش تعطيني ال détails نتاع ال produit هذا. باهي، normalement اللي هي كان نرجعو لل template نتاعنا، normalement باش تعطيني ال page هذه. Voilà، donc هذا ال détail نتاع ال produit، اسم ال produit، ال review نتاعو، ال prix، description. لهنا باش نحيو ال bloc هذا، ما حشناش بيه وما عندناش ال size وال color. ولهنا add to cart، ولهنا عندي ال description تاع ال produit، information وال review نتاعنا. Voilà، وعندنا لهنا ال produits similaires. OK، وال footer نتاعنا. Donc هنا كي باش نكليكي على ال view، donc باش تعطيني ال page هذه اللي هي détail. باهي، شنو باش نعمل انا توا؟ باش نجي لل guest لهنا وباش نعمل page جديدة باش نسميها product details.blade.php. OK، باهي، نجي لهنا، هذه ال page اللي في ال template اللي هي detail.html. OK، نعمل view source. باهي، باش ناخذ ال partie، bon، donc هذه كيما normalement هذه كيما ال page home، donc باش ناخذها من ال home. نرجع لهنا، نمشي لل home نتاعي، نطلع لفوق. OK، باش ناخذ حتى، باهي، bien sûr في ال page هذه باش نكلودي ال top bar وال nav bar. OK، ناخذ هذوما الزوز، contrôle C، نمشي لل product details، نحط هكا. OK، باش ننكلودي زاد شنو اخر؟ باش ننكلودي normalement ال footer متاعي. نزيد ناخذ ال footer هكايا وال partie متاع بقية ال HTML. OK، voilà. به، ولهنا ما بين ال footer متاعنا والكل، normalement ما بين ال footer، voilà، لهنا وال nav bar بتاعنا، لهنا باش يكون normalement ال contenu تاع ال page détail، contenu لهنا. ب voilà، مريكلين. باهي، توا نمشيو نعملو ال route نتاعنا. Bien sûr، قبل ال route باش نعملو ال function app http controller، ونمشيو لل guest controller. OK، وباش نعملو public، OK، function product details. شنو باش تعمل هذيا؟ باش ترجع لنا ال view اللي هو، شنو هو ال view؟ اللي هو guest. OK، point شنو؟ نرجع لل view بتاعنا، guest point product details. OK، product details، voilà. ب وتوا شنو مازال؟ مازال ان نعملو ال route اللي هزنا لل fonction هذه. هذه details، product details، لازم نتاكد اللي ال route هذا مكتوب بالصحيح، product details. OK، باهي، نجي لهنا لل route، نجي لهنا. باهي، وين ال guest نتاعنا؟ Client dashboard. بلا ده، نعاود نكوبي هذا، ولهنا باش نعمل commentaire اللي هما guest pages، les pages اللي نجم يشوفهم ال guest. به، لهنا شنو قلنا؟ ال produit، donc product/details. به، وين تهز هذه؟ تهز لل guest controller، ال fonction اللي اسمها، نكوبيها باش ما نغلطش في الاسم بتاعها، اسمها. Product details. باهي، توا ناخذ ال lien هذاك اللي هو /product/details اللي حطيته انا لهنا في ال route نتاعي. نمشي لل home، ال page home، okay، نمشي لل produit، voilà، ها هي ال bouton view detail. لهنا في ال href نحط ال lien هذاك اللي هو /product/details. okay، نجي لهنا تو نرجع لل home تاعي، نرفريش ال page bien sûr. كان نكليكي على view details، donc يمشي بيا لل route product/details. okay، باهي، شنو قال لي لهنا؟ اول remarque قالها لي اللي هي @foreach، قال لي dollar category هذه ما عنديش منها. انا هي ال dollar category اللي يقصدها؟ كانت نرجع لهنا لل page details اللي عملناها احنا توا، ال product details هذه هاك ما فيها حتى category، ما لقيناه ال category اللي هنا اللي يقول لي عليها هنا. باهي، ال category اللي لوج عليه هو هي موجودة لهنا، هاي في ال guest navbar. ما هو @include معناها جبناها احنا ال fichier، وفي وسط ال fichier هذيك navbar فما category، هاي في ال guest navbar. كان نمشي لل guest اللي حاطيناه من هنا، نمشي لل navbar، voilà، هاي ال category. donc هذه ما عرفهاش، اللي هي ال dollar categories هذه ما عرفهاش كيفاش مش يجيبها réellement. باهي، donc لازمك لهنا وين في ال controller نتاعك، في ال guest controller، okay، هنا قبل ما تعمل ال return لازمك تجيب ال liste نتاع les catégories كما جبناهم من هنا، نفس الشيء presque. حط لهنا ال liste نتاع ال catégories وتبعثها ال liste هذيك مع ال view نتاعك لهنا. voilà، نجيبو ال liste نتاع les catégories ونبعثوها. توا normalement باش تتنحى الغلطه نتاعنا. نريفريشي، voilà، هاكا c'est bon. باهي، هذه ال liste نتاع les catégories نتاعنا اللي سببت لنا المشكله اللي هي هذه. okay، باهي، عندنا هذوما الكل. كان نرجعوا لل page نتاعنا، ما عاودناش خدمناه. كان نرجعوا لهنا لوين نمشيو لل views نتاعنا لهنا، لاحظوا معايا ما عاودناش خدمناهم، هما déjà مخدومين هاكا في trancheات اخرين، bloquات اخرين تاع كود، احنا juste عملنا لهم ال include نتاع. voilà، هذيك l'utilité نتاع اني نقسم ال pageات نتاعي sous forme de blocs، خاصة للحاجات اللي يتعاودوا، الحاجات اللي انا باش يتعاودوا كيما ال navbar هذا والا ال footer نتاعنا، ماذا بيا نحطو هكايا في include ومن بعد نعيط له في كل page. باهي، شبقى توا في الوسط؟ bien sûr لهنا، bien sûr لهنا في ال page details هذه نثبت. باهي، في ال page details ما عنديش ال carrousel هذيك اللي هي هذه ما عنديش. bon، نجم نخليها كما نجم نحيها. باهي، نرجع لهنا، نمشي لل page detail.html، okay، ولهنا باش نمشي وين؟ bon، هذا ال navbar بتاعنا، okay، voilà. donc ال contenu يبدا من ال page header start هذيا هكا، ال shop details اللي هي هذه ال shop details، والبقية contenu لهنا حتى لوين؟ حتى لل footer نتاعنا. donc نهبط، sélectionner من ال page هذه header start، okay، نهبط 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 نوصل لل footer نتاعي، زيد، okay، product، نزيد، okay، voilà، هاكا وصلت لل footer. نكوبي هكايا، copier، ونجي لل page نتاعي، ولهنا ما بين ال navbar وما بين ال footer وين كلمة contenu، okay، contrôle V لل contenu نتاعي. نجي لهنا، نرجع توا لل page نتاعي، نرفريشي، voilà، shop detail، okay، وهذا ال contenu نتاع ال page نتاعي اللي هي normalement ال produit ولا ال détail تاع ال produit نتاعي.